لدينا فيديو مضحك نوعا ما، حاج عدلان، نتابعه الآن من مدرجات الملعب عقب تسجيل ليفاندوفسكي الهدف. تابعوا مشاهدينا الأعزاء هذا المناصر، يعني نقدر نقول مناصر من نوع خاص بالنظر إلى ما قام به في هذه اللقطة. نتابع. يحب الفريق الوطني السعودي. انا ما فهمتش. يحب بالك يحب l'attaquant تاع. هذا حركي، هذا يحب السعودي، خاين هذا، خاين هذا حركي السعوديين. بعد اسمع، هذا كبرنا برك التصويره تاعهم نحطوه wanted.